ابتعد عن طريقي يا سالم. ابتعد عن طريقي يا سالم. ابتعد عن طريقي يا سالم. ابتعد عن طريقي طريق يا سالم. ابتعد عن طريقي يا سالم. لن أفعل ما تطلبه مني. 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 حمزة، إن لم تنفذ ما قلته لك. حمزة، إن لم تنفذ ما قلته لك. إن لم تنفذ ما قلته لك. إن لم تنفذ ما قلته لك. حمزة، إن لم تنفذ ما قلته لك سأحذف اسمك من قائمة فريق الصف. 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 لا، لن تتمكن. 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 أنا أفضل لاعب في الصف. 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 ولا يحق لك ذلك. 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 ولكنني العريف في الصف. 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 وقد كلفت برفع أسماء الفريق. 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 وما علاقة نقاشنا بفريق الصف؟ وما علاقة نقاشنا بفريق الصف؟ وما علاقة نقاشنا بفريق الصف؟
وما علاقة نقاشنا بفريق الصف؟ وما علاقة نقاشنا بفريق الصف؟ أنا لن أحل لك الواجب مهما حدث. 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 ستندم يا حمزة. ستندم يا حمزة. ستنضم يا همزة. ستنضم يا همزة. ستندم يا حمزة. ابتعد عن طريقي يا سالم. لن أفعل ما تطلبه مني. حمزة، إن لم تنفذ ما قلته لك سأحذف اسمك من قائمة فريق الصف. لا، لن تتمكن. أنا أفضل لاعب في الصف، ولا يحق لك ذلك. ولكنني العريف في الصف، وقد كلفت برفع أسماء الفريق. وما علاقة نقاشنا بفريق الصف؟ أنا لن أحل لك الواجب مهما حدث. ستندم يا حمزة.